شايفين الجمال والحلاوة؟ شايفين اجمل هريسة شطة واحلى من بتاعة المحلات بكتير وبمقادير بسيطة جدا. تعالوا اقول لكم ازاي تعملوا هريسة الشطة في البيت بمكونات بسيطة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، اهلا وسهلا بكم في قناة فكرتنا في مطبخنا. تعالوا اقول لكم ازاي تعملوا هريسة الشطة في البيت. هننزل بمقدار من الزيت كده نزلنا بمقدار من الشطة، نقلبهم كده جامد ونفضل نقلب فيهم. الشطة بتاعتنا دبلت، هنجيب معلقتين صلصة معلبة وننزل بيهم كده على الشطة بتاعتنا، ونمزجهم كده مع بعض. طبعا لازم نقلبها على طول. نفضل نقلب كده. هنجيب نص كوباية من المية وننزل بيها على الشطة والصلصة ونقلب كده مع بعض. نفضل نقلب كده. هنجيب معلقة شطة بودرة، طبعا دي هريسة شطة محتاجة شطة كتير عشان تبقى سبايسي. نقلبهم كده مع بعض. وهنجيب معلقة بصل بودرة وننزل بيها عليها، نقلبهم كده مع بعض. نفضل نقلب كده. اول ما نلاقيها بتغلي كده نطفي عليها ونجيب الخلاط بتاعنا نحطها في الخلاط وارجع لكم. كده بعد ما حطيناها في الخلاط بتاعنا خلطناها كده. بعد ما خلطناها طبعا سمكها جميل وشكلها جميل جدا. هننزل بيها على النار تاني. اول ما نلاقيها بتغلي كده نطفي عليها، نديها غلوة بسيطة بس كده. ننزل برشة ملح ونفضل نقلب فيها. وهنسيبها تغلي غلوتين كده ونطفي عليها. وهنجيب اي علبة عندك ونحط فيها الهريسة الشطة بتاعتنا. هننزل كده بكل الكمية في العلبة بتاعتنا كده. نخبطها بس كده عشان لو في هوا فيها نطلعها. وهنجيب شوية زيت نحطهم من على الوش كده عشان ما يتبصش. طبعا شايفين سمكها جميلة جدا وشكلها جميل جدا. شايفين الجمال والحلاوة؟ اجمل هريسة شطة بمكونات بسيطة جدا. طبعا لازم يكون الزيت واضح فيها كده.
كده اهو. طبعا هنجيب اي الغطا بتاع العلبة بتاعتنا، لازم أن تكون علبة بغطا، ونقفلها كده اهو. كده بعد ما قفلناها، لو عجبكم الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس عشان يوصلكوا كل جديد. ولو بتتفرجوا لاخر الفيديو شكرا ومع السلامة.